السلام عليكم. كيما نتوما مزيانين، نتمنى يكون كلشي بخير. دونك نحاولو نكملو على لي زيكزارسيس ديالنا د الشابيتر الاولاني كونترول دو جيستيون. دونك ديجا كنا وقفنا في ليكزارسيس 6. اليوم غادي نشوفو واحد ليكزارسيس عند مدام الزعام في كتاب، وديك الساعة موراه نشوفو ليكزارسيس نيميرو 7. صافي. اذا بالنسبه لهاد ليكزارسيس هذا راه نزلتوكم في جروب واتساب، اذا نحاولو نقراو ليكزارسيس. Donc, la SEBM est une petite entreprise industrielle qui fabrique des modules d'échafaudage, assemblage provisoire, fait de tubes métalliques et de planches utilisés par les ouvriers pour travailler sur un bâtiment, vendu à une clientèle régionale d'entreprises de bâtiment. Les différents modèles prévus pour l'exercice N plus 1 sont donnés en annexe 1. Donc, déjà, tu as l'annexe. Annexe numéro 1. Donc, travail à faire, premièrement, pour calculer les coefficients saisonniers à appliquer à chaque trimestre en complétant l'annexe 2. إذا هذا الإكزرسيس هذا جا مبدل واحد شوية، مع العلم أنه هو راه ساهل مرة، هانتوما غتشوفوا طريقة الخدمة ديالو بسيطة. دونك هنا كيقول لك السؤال الأولاني أن يعني نعمرو لانكس ديالنا نيميرو 2. صافي مزيان. إذا لانكس نيميرو 2 كيما كتشوفوا عندكم تما الكوفيسيون سيزونيي د العام د ان موان 1 و د العام د ان. صافي. اذا لانكس ديالك كانت عندك فيها كوفيسيون سيزونيي د ان موان 1 و د ان، هاد لي دو ليني هادو. صافي مزيان. شنو كطلب منك هي؟ كطلب منك باش تجبر تما الموين اريتميتيك دي كوفيسيون سيزونيي. طبعا الموين اريتميتيك ديالهم كيفاش غنحسبوها؟ غادي تجمع هذا زائد هذا، وديك الساعة تقسمو على العدد ديالهم، تقسم على جوج. صافي. ديجا عملت لكم هنا لا فورمول. اذا كوفيسيون سيزوني اللي عندك ان موان 1 بلس كوفيسيون سيزوني ان، طبعا وغادي نقسمهم على جوج، غادي يعطيني الموين اريتميتيك ديالهم. اذا 0,70 divisé par 0,68 divisé par 2 كتعطيك هنايا 0,6967. عاود 1,4140 plus 1,3720 divisé par 2 est égal 1,393. صافي. عاود هادي زائد هادي تقسيم جوج كتعطيك هادي زائد هادي تقسيم جوج كتعطيك هادي. سهلة الصراحة، ما فيهاش شي حاجة صعيبة. هنا عندك عاود واحد الليني أخرى، موين أروندي à 1 après la virgule. Ça fait moyen arrondi à un chiffre après la virgule. اذا هنايا ساهله، غتشبر ديك لا موين اللي خرجت لك وغديري واحد الرقم وراه فاصله بلا رونديسمون، يعني 0.6 وغتزيد لها واحد، يعني 0.7. هنا 1.393 يعني 1.4، هنا 1.194 يعني 1.2، هنا 0.6965 يعني 0.7. صافي. اذا هنا كنكونوا جاوبنا على لا بروميير كيسيون اللي عندنا طرافاي افير ديالنا. مزيان. ندوزو لا دوزيام كيسيون. Donc la deuxième question, كيقول لك déterminer le montant des ventes trimestrielles. صافي. معلم ان تما ما خصش يكون مونطون دي فونت، شنو خصو يكون تما لو فوليوم دي فونت، صح واخا لا. صافي. اذا هذاك السؤال الثاني déterminer le volume des ventes trimestrielles selon les différents modules. صافي. En fonction des résultats. En fonction des résultats trouvés précédemment. يعني حنايا غادي نستعنوا بهاد لي ريزولطا اللي جبرناهم من قبل، يعني هادو هما اللي عندنا في لا بروميير كيسيون. صافي. باش نقدروا نحددوا لو فوليوم دي فونت. فوليوم يعني كونتيتي، يعني غنعملوا البريفيزيون ديال كونتيتي فوندو. واضح؟ بريفيزيون ديال كونتيتي فوندو. مزيان. اذا هو اذا جيتي تشوف، اذا مشيتي معايا لانكس رقم واحد، راه ديجا تما تعطاو لك لي بريفيزيون، راه لي بريفيزيون واجدين. واضح؟ كما كتشوفوا عندنا تما الموديل ديشافوداج كلاسيك، ياك؟ دونك عطاك الفونت اون فوليوم في ان بلس ان شحال غادي يكونوا الفونت انويل، يعني في ان بلس ان كامله مع بعض ديك العام كامل. ديك الموديل كلاسيك غنبيعو منو 32 الف حبه. مزيان. ودا جينا نقسمو على لي تريمستر، نقسمو على 4 تعطينا 8000 كل تريمستر. واضح؟ ولكن حنا البريفيزيون ديالنا ما نخليوهمش هيدا. علاش؟ حيت غنكونوا كنستعنوا دي كوفيسيون سيزوني. فاش قلنا حنايا كوفيسيون سيزوني كل تريمستر ولا كل سيزون كنعطيها واحد البوا ديالها.
واضح. كتجبر مثلا واحد التريمستر كيكون عنده البوا ديالو عالي على اخر، يعني غنكون كنبيع فيه بالزايد. صافي. اذا عندك الشيء حنايا راه ديجا عندنا لي بريفيزيون في لانكس رقم واحد. عندك بلي نتينا داك الموديل دي شافوداج كلاسيك غتبيع منه في العام ان بلس 1 32000، يعني في كل تريمستر غتكون كتبيع منه 8000، ولكن البريفيزيون ديالنا ما يبقاوش كيما هما. علاش؟ حيت ما ننساش اننا حنا عندنا لي بريفيزيون باردون، عندنا لي كوفيسيون سيزونيي. اذا شنو غادي نعمل هنا؟ انا جيت ونزلت الطابلو، انت خاصك تعرف تنزل هذا الطابلو هذا ساهل. لي تريمستر عندي هنايا ها هما، وهنايا غادي يكونوا عندي ديك لي موديل ديالي. صافي، ثلاثه لي موديل كاينين ها هما. مزيان. طبعا هنا موديل كلاسيك شنو عملت هنايا الكالكول وهنايا الريزولتا. دونك انا عارف قلنا باللي حنا راه فلانكس رقم واحد عطاك تما البريفيزيون باللي هاد الموديل هذا كلاسيك غنكون كنبيع منه 8000 في كل تريمستر او لا. مزيان. ولكن قلنا البريفيزيون ديالنا ما غتبقاش هي هيداك لان غنستعنوا بالكوفيسيون سيزوني. مزيان. اذا شحال كيصبح دابا البريفيزيون ديالنا في البروميير تريمستر في العام ان بلس 1 بالنسبه لهذا الموديل كلاسيك؟ شنو غادي يكون؟ واش 8000 صافي؟ لا، 8000 وغنضربها في الكوفيسيون سيزوني. شنو كوفيسيون سيزوني غنضربها؟ طبعا هنايا انا في بروميير تريمستر، اذا غنضربها في كوفيسيون سيزوني ديال بروميير تريمستر. صافي كتشوفوها، هذاك راه هو البروميير تريمستر ها هو. صافي. كوفيسيون سيزوني ديالو هو 0.7. اذا كيصبح هنايا شحال غنكونوا كنبيعو غير 5600. طبعا مورا ما خدينا بعين الاعتبار كوفيسيون سيزوني، لان هنا في هذا لو كادا كتكون لاكتيفيتي دو لونتربريز يعني شونجابل، يعني من سيزون اخر كتكون مبدله. صافي. مزيان. عاود دوزيام تريمستر غادي نشبر ديك 8000 اللي ديجا قلنا عطاها لنا في لانكس نيميرو 1. حنا عارفين ان في كل عام في كل تريمستر باردون غتكون بريفيزيون ديال الفونت اون فوليوم هي 8000 بالنسبه لهذا الموديل كلاسيك، ولكن مورا ما غناخذوا بعين الاعتبار كوفيسيون سيزوني غتبدل. اذا هنايا 8000 في 1.4 لان هذاك الدوزيام تريمستر ها غنضرب في كوفيسيون سيزوني ديال الدوزيام تريمستر. ها هي 8000 ملتيبلي باغ 1.4 ايت ايغال 11200. صافي. هنايا عاود troisième trimestre 8000 multiplié par 1,2 غادي تعطيني هنايا 9600. هنايا 8000 باردون 8000 multiplié par 0,7 est égal 5600. لاحظتوا باللي في لانكس نيميرو 1 اللي عطاك في ليكزارسيس كيقول لك باللي هذوك راه بريفيزيون عطاهم لك واجدين. كيقول لك باللي حنا كنتواقعوا اننا غنكونوا كنبيعوا في كل تريمستر 8000 حبه من الموديل كلاسيك. واضح. ولكن شنو كتلاحظوا نتوما هنايا مورا ما استعنا بكوفيسيون سيزوني لاحظنا ان راه داك الفوليوم ديال الفونت كيتبدل من سيزون اخر. 5600 هنايا 11200، هنا 9600، هنايا 5600. سي نورمال لان كل تريمستر عنده واحد البوا ديالو. صافي. مزيان. اذا لو ميم كالكول طبعا بالنسبه لي زوتر موديل. هنايا عندك داك هذا ايشافوداج موبيل. عاود الكالكول. عاود رجعتي نورمالمون لانكس نيميرو 1 اللي عندك في ليكزارسيس غتجبر ان البريفيزيون ديال هذا الموديل هذا اللي هو موبيل هو 16000، يعني في العام كامل غنبيعو 16000. هذه هي البريفيزيون. يعني في كل تريمستر غنكونوا كنبيعو 4000. 16000 تقسيم 4 غنكونوا كنبيعو 4000، ولكن عاود غناخدو بعين الاعتبار كوفيسيون سيزوني هنايا. دونك 4000 ملتيبلي باغ 0,7 غنسينا دايما بروميير تريمستر غنضرب في كوفيسيون سيزوني ديال بروميير تريمستر. صافي. كتعطيك هنايا 2800. هنايا غنضرب عاود في كوفيسيون سيزوني ديال دوزيام تريمستر غادي تعطيك 5600. هنايا غاتعطيك 4800. هنايا 2800. صافي. طبعا التوتال غيكون هو 16000 كما تعطى لك تما في لانكس في ليكزارسيس هنايا 32000. مزيان. نفس الكالكول عاود بالنسبه لهذا الموديل الاخراني بلاتفورم. اذا هنايا عطاك باللي البريفيزيون عاود هما 2000 العام كامل. صافي. يعني في كل تريمستر غنكونوا كنبيعوا 500، ولكن حنايا غناخذوا بعين الاعتبار كوفيسيون سيزوني. دونك هنايا 500 ملتيبلي باغ 0,7 est égal 350. هنايا 500 ملتيبلي باغ 1,4 est égal 700. هنايا 600. هنايا 350. طبعا التوتال غيكون هو 2000. صافي. كما كتشوفوا ليكزارسيس صراحه ساهل مره. دونك بغيت نشوفو معاكم بحيث نبدل واحد شويه ماشي فحال لي زيكزارسيس اللي شفناهم من قبل. دونك ندوزو دابا لا ديرنيير كيسيون نيميرو 3. دونك هنا كيقول لك كومبليتي لو طابلو بريفيزيونيل دي فونت بور ليكزارسيس ان بلس 1 انكس 3. دونك لانكس 3 هنايا كيطلب منك بريفيزيون بالمونطون، يعني بالفالور بالفلوس. صافي. بالدرهم. مزيان.
اذا كما كتلاحظوا اذا رجعتوا معايا لانيكس نيميرو 1 غتجبر عندك تسمى في لا ديرنيير كولون بري دو فونت يونيتير، يعني عطاتك تسمى ها البري دو فونت اللي غنكونوا كنبيعوا به نورمالمون صافي كل موديل. اذا سهله. دابا هانتينا غادي نجي هنا كونتيتي بالنسبه للموديل كلاسيك شحال غنبيعوا في بروميي تريمستر. واش غادي نبيع 8000؟ لا. دابا صافي مورا ما عندنا كوفيسيون سيزوني عرفنا اننا غنبيعوا 5600 حبه، ها هي صافي 5600 يونيتي. واضح. لاحظتوا ما عملتش هنايا 8000 صافي رجعت 5600. علاش؟ لان راه ديجا حسبنا كوفيسيون سيزوني. فوقاش كيكون عندنا كوفيسيون سيزوني ملي كتكون لاكتيفيتي شونجابل صافي كيكون باردون كيكون يعني النيفو داكتيفيتي كيتبدل فاريابل ما كيكونش فيكس صافي. اذا هنايا 5600 صافي غنضربها في البري يونيتير. ايوا البري عندك تما في لانكس نيميرو 1 بالنسبه للموديل كلاسيك غيكون هو 500. دونك البريفيزيون بالفالور بالمونطون غتكون هي 5600 ملتيبلي بار 500 ايت ايغال 2 مليون 800 000. هنايا عاود بالنسبه للدوزيام تريمستر عاود غادي نشبر 11200 وغادي نضربها عاود بري يونيتير اللي هو 500 غادي تعطيني 5 مليون 600 000. هنايا عاود غتعطيك 4 مليون 800 000 هنايا 2 مليون 800 000. بالنسبه للتوتال طبعا كونتيتي غادي تجمع والمونطون تا هو غتجمعو صافي، ولكن رد البال هنا راه كيبقى بري يونيتير كما هو صافي. عندك شي واحد يجي ويجمع لي هنايا 500 500 500 500. واضح. يعني حنا في الاخر غنجبروا راسنا اننا كنبيعوا في العام كامل 32 الف بياسه طبعا ب 500 درهم الواحده. اذا غتعطيك هنايا 16 مليون صافي. واضح ياك؟ مزيان. دونك لو ميم كالكول غيكون بالنسبه هذا غيكون بالنسبه لي موديل اخرين نفس الشيء. هنايا عاود باردون هنايا غادي تكون 2800 غنضربها عاود في بري يونيتير اللي هو 400 بالنسبه للموديل موبيل غتعطيني هي 1 مليون 120 000. هنايا 2 مليون 240 000. هنايا 1 مليون 920 000. 1 مليون 120 000 هنا غتعطيك 6 مليون 400 000 صافي. دونك عاديه بالنسبه للتوتال هنايا الكونتيتي غيكون هو 16000 صافي. هنا نفس الشيء عاود لو ميم كالكول. كنظن بلي ليكزارسيس واضح الصراحه ما فيهش شي حاجه اللي هي زعما كتطلب الوقت ولا صعيب صافي. مزيان. اذا دابا غادي نمشيو نشوفو ليكزارسيس نيميرو 7 صافي. نمشيو نشوفو ليكزارسيس نيميرو 7 وهنا غنشوفو واحد لا ميثود اخرى نقدروا نعملو بها بريفيزيون ونقدر نقول عليها بلي اسهل ميثود كاينه في هاد الشابيتر الاولاني اللي هي ليساج اكسبونونسيال. سهله مره ما كتطلبش شي حاجه د الوقت ولا ما فيها شي حاجه صعيبه صافي. اذا ليكزارسيس 7 عندكم تما صافي. اذا لاحظوا معايا انا كيفاش غادي نعمل نخدمو. دونك بالنسبه للفيشي الفوتو اللي نزلت لكم ليساج اكسبونونسيال نزلت لكم لي فورمول نزلت لكم تما داك الرموز. اذا هنايا غادي نكون دائما بالنسبه لليساج اكسبونونسيال نطلب منك باش تعمل بريفيزيون بليساج اكسبونونسيال عندما تعطيك واحد الكويفيسيون كيتسمى الفا صافي. واحد كوفيسيون الفا. اذا بالنسبه لهاد لا ميثود هادي ليساج اكسبونونسيال حتى هي كتقرب لي فونت من بعضيتهم باش كيسهل اننا نعملو بريفيزيون وتكون بيرتينونت صافي. دونك بالنسبه للخدمه ديالها سهله مره ماشي شي حاجه صعيبه. دونك عندك تما ايغريك تي يعني بريفيزيون دو لا بيريود كتساوي الكوفيسيون الفا مضروب في ايغريك تي ناقص واحد. دونك لاحظوا معايا مزيان تما في لا فورمول صافي. يعني في لا فورمول يعني كاينه في الفوتو اللي نزلتكم في جروب واتساب. دونك ايغريك تي اللي هي البريفيزيون لاحظ ان ايغريك ديالها راه ماجيسكول. دونك ايغريك ماجيسكول قدام التي هذيك راه هي البريفيزيون. شنو كتساوي؟ قلنا كتساوي كوفيسيون الفا مضروب فين ايغريك تي ناقص واحد. ولكن ديك ايغريك تي ناقص واحد اللي مضروب فيها كوفيسيون الفا كتلاحظوا ان ديك ايغريك ماشي ماجيسكول. اذا شنو هي ايغريك تي ناقص واحد؟ عندكم تما هي لوبسيرفاسيون د لا بيريود بريسيدونت صافي. لوبسيرفاسيون يعني لي زوبسيرفاسيون هما هادو هما ديك لي فونت اللي كيكونوا عندك هنا صافي. واضح. هادو هما لي زوبسيرفاسيون. مزيان. وعندك تما عاود زائد واحد ناقص كوفيسيون الفا مضروبه في ايغريك تي ناقص واحد. لاحظتوا ان ديك واحد ناقص كوفيسيون الفا اللي مضروبه في ايغريك تي ناقص واحد هذيك ايغريك تي ناقص واحد ايغريك ماجيسكول. شنو هي ايغريك تي ناقص واحد؟ هي البريفيزيون د لا بيريود بريسيدون يعني بريفيزيون د العام اللي قبل صافي. مزيان. اذا بالنسبه لكوفيسيون الفا كتقول لك تما كتقول لك كوفيسيون دو بونديراسيون كومبري اونتر 0
اي ان صافي. هاد ليساج اكسبونونسيال عنده واحد لا ميثود اخرى ولكن مادام زعما ما تخدمش بها مره في هذا في لي زوفراج ديالها. دونك طبعا حنا نخدمو بلا ميثود البروف ديالنا. صافي ضروري خصكم تحترموا هذا الميثود البروف ديالكم. مزيان. اذا بالنسبه هنايا سهله. هانتوما شنو غادي نعمل هنا؟ دونك هو كيكون عطاك الموا وعطاك لي فونت هنايا. اذا غادي نجي دائما ليساج اكسبونونسيال في البروميير بيريود ما غيكونش عندك دائما. غادي تجي وغادي تعمل لي هنايا تيغي. صافي. ملي جيتي تطبق لا فورمول ما عندكش لي دوني د العام اللي قبل ولا الشهر اللي قبل ولا التريمستر اللي قبل. صافي ما عندكش. اذا هنا ما يمكنلكش تعمل ليساج اكسبونونسيال. صافي البريفيزيون. مزيان. غادي تجي هنا شنو غادي تعمل؟ دائما تشوف السطر الاولي والثاني هما اللي ردوا معاهم البال. اما اللي ماجين اخرين ابتداء من السطر الثالث صافي غنكونوا كنخدموا عاديين الطريقه كتعاود. رد معايا البال غير في السطر الاولاني والثاني. السطر الاولاني دائما ما عندك والو عقل عليها دائما حيت ما عندكش لي دوني د العام اللي قبل. مزيان. هنا شنو غادي نعمل؟ غادي تجي غتشبر هاد لوبسيرفاسيون د العام اللي قبل. كنهضر على السطر الثاني ركز معايا مزيان. صافي رد البال مزيان في السطر الثاني. غتشوف بالي لوبسيرفاسيون د العام اللي قبل غتضربها في كوفيسيون الفا زائد هي نيتا في واحد ناقص الفا. اذا حنا ديجا عطاك تما الفا ديالك اللي هو الكوفيسيون بونديراسيون هو 0.2. اذا غادي نشبر هذه ونضربها في الفا زائد هي نيتا مضروبه في واحد ناقص الفا يعني واحد ناقص 0.2 هي 0.8. مزيان. غادي تعطيك هنايا 3150 غتبقى كيما هي. صافي. دائما السطر الاولاني ما فيه والو السطر الثاني نفس الطريقه ما كتبدلش. شبر لي ديك لوبسيرفاسيون العام اللي قبل كنهضر في السطر الثاني شبرها وضربها في الفا زائد هي نيتا في واحد ناقص الفا. هذه هي لا ميثود. مزيان. غادي نجي عاود شنو غادي نعمل؟ غادي نجي دابا السطر الثالث. دابا هنا غنبدا نطبق القاعده ديالي معوض. هنا يمكن لي نطبق لا فورمول اللي عندكم تما في لا فوتو اللي نزلتها لكم في جروب واتساب. غادي نشبر لوبسيرفاسيون د العام اللي قبل عاود 3625 ملتيبلي بار 0.2 يعني مضروبه في كوفيسيون الفا زائد شنو؟ زائد البريفيزيون د العام اللي فات اللي هي 3150 ها هي مضروبه في واحد ناقص الفا يعني مضروبه في واحد ناقص 0.2 اللي هي 0.8. شحال كتعطيك؟ 3245. مزيان. نقوزو عاود نسطر الرابع نسينا. شبر لي عاود لوبسيرفاسيون د العام اللي قبل اللي هي 2850 multiplié par alpha c'est-à-dire 0,2 plus عاود البريفيزيون précédente يعني البريفيزيون pardon le mois précédent ماشي العام le mois précédent حنا خدامين بلي mois. صافي. مزيان. اذا قلنا plus le prévision du mois précédent multiplié par 1 moins alpha, c'est-à-dire 1 moins 0,2 est égal à 0,8. Donc on a dit 3166. كتلاحظوا ان هنايا نورمالمون لي فونت راه كيتقربوا من بعضياتهم. واضح. 3150 3245 3166 3186.8 هنايا 2989.44. دونك ماشي بحال اللي كانوا عندك هنايا. مزيان. اذا عاود نمشيو للسطر الخامس. غادي نشبر لوبسيرفاسيون د العام اللي قبل اللي هي 3270 multiplié par alpha c'est-à-dire 0,2 plus prévision de le mois précédent اللي هي 3166 multiplié par 0,8 1 moins alpha est égal 3186,8. هنا عاود شبر هذه هي l'observation de l'observation du mois précédent multiplié par 0,2 plus la prévision du mois précédent اللي هي 3186,8 multiplié par 0,8 1 moins alpha est égal 2989,44. صافي. مزيان. اذا هنا واش انا جاوبت على الترافاي افير ديالي؟ طبعا باقي. علاش؟ حيت كيطلب منك باش تعدل البريفيزيون في البيريود 7. صافي يعني د الموا اللي ماجي. مزيان سهله. ها شنو غادي نعمل؟ دونك بالنسبه للبريفيزيون ديال البيريود 7 شنو غادي نعمل؟ غادي نشبر لوبسيرفاسيون د الموا 6 اللي هي 2900 غنضربها في الفا زائد هذيك البريفيزيون د الموا 6 يعني د الموا بريسيدون مضروبه في واحد ناقص الفا. نفس لا ميثود اللي كنتي كتخدم بها هنا. صافي غادي تعطيك 2971,55. داكوغ. دونك هذا هو ليساج اكسبونونسيال. صراحه ساهل ما فيهش شي حاجه صعيبه.
صافي. اسهل ميثود اللي تقدر تعمل بها بريفيزيون هي هذه هي نورمالمون. صافي. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا لي ساج اكسبونونسيال. بالنسبه كاين هنايا واحد تمرين اخر، تمرين 8. صافي. اذا تمرين 8 كنظن بلا ما نهضر عليه عاود، لا ميم ميثود. هنايا السطر الاولاني دايما ما عندك والو، السطر الثاني رد معاه البال مزيان، غتشبر هادي يعني لوبسيرفاسيون د الموا بريسيدون، غضربها في الفا زائد هي نيتا في واحد ناقص الفا، غتعطيك 570، غتعطيك هي نيتا. صافي. وهنا غنبدا نطبق لا فورمول ديالي، يعني غنشوف l'observation du mois précédent 550 multiplié par alpha plus البريفيزيون ديالاش، بريفيزيون د العام اللي قبل، باردون د الموا اللي قبل، الموا بريسيدون اللي هي 570. صافي. هادي زعما ماشي هي هادي، لا، يعني هي البريفيزيون. دائما تحاول تطبق القاعده ابتداء من السطر الثالث. اذا بلوس البريفيزيون د الموا بريسيدون ملتيبلي باغ 1 موان الفا، 1 موان 0,7 في هاد لو كا غتكون هي 0,3 ايت ايغال 556. صافي. دونك لا ميم ميثود غنكمل بها الخدمه ديالي. نفس الشيء هنايا بريسيدون دو الموا باردون البريفيزيون دو الموا 7 غادي نجي غنشبر هادي لوبسيرفاسيون دو موا بريسيدون سيتادير لوبسيرفاسيون دو موا 6 اها غنضربها في الفا بلس البريفيزيون دو الموا بريسيدون عاود هي البريفيزيون دو الموا 6 ملتيبلي باغ 1 موان الفا ايت ايغال 564,10. صافي. دونك غادي يكون عندكم عاود واحد الديلي من هنا لغدا ان شاء الله، اللي ما عرفش شي حاجه ولا عنده شي كيسيون يطرحها عليا ديك الساعه. يلا